كده من كلام حضرتك ان حضرتك يعني حاسس ان الكابتن عبد الحليم ممكن يكمل في كده، مع العلم ان التصريحات والكلام اللي بنسمعه ان حضرتك كان في خلاف وحضرتك كنت عايز تتقدم باستقاله للكابتن ايمن يونس، لان حضرتك يعني زي ما يكون وحشك دور المدير الفني، وده الحته اللي انت بتحبها. انا فعلا وحشني جدا دور المدير الفني. وبقول لحضرتك انا ما هي بالتجارب، انت كمذيع بتجرب نفسك، لو نجحت في العمل بتاعك بتكمل. طبعا انا جربت نفسي سنه واتنين مع اكبر، يعني من اكبر الانديه في دوله الخليج زي نادي الوحده، واصغر الانديه بتاعت الدرجه الثانيه، والحمد لله الى حد ما الحمد لله الواحد بيفهم يعني. لكن كل ده بتتنازل عنه قدام المكان اللي انت فعلا له فضل على اسمك. وبعمله بمنتهى الحب. وحتى شوف انت في بدايه الحديث قلت ايه؟ قلت نادي الزمالك بيسير بخطى ثابته طبعا وبشكل جيد جدا. يبقى اذا المنظومه كلها لو انا هيبقى فيه فايده لنادي الزمالك وحاجه على يعني هتيجي عليا انا مستعد لده. يعني أنا بالعكس، ده انا هبقى في منتهى السعاده ان نادي الزمالك بيستقر بيرتفع لفوق، وانا ممكن اتظلم شويه. طب ما احنا طول عمرنا، ما انا طول عمري مظلوم، يعني انا طول عمري جوه نادي الزمالك. وانا اشتغلت امتى في نادي الزمالك؟ في اخوات ليا واصغر مني، ومش عايز اقول النسب بتاعت متفاوته بين ان مدير فني كويس او مدير فني مش كويس، خدوا وضعهم في نادي الزمالك من مده، انا لا. ومع ذلك لما طلب مني ان انا اساند الناس، ميدو انا قلت اول حاجه ميدو كلاعب كوره ما حققش حاجه لنادي الزمالك. جات له فرصه انه يحقق ذاته بقى من خلال انه يكون مدير فني. فانا دي الدفعه دي بيتهيألي هتخليه مدير فني، وده واضح على فكره، هتخليه بشكل جيد جدا، وده واضح. سندناه في الفتره، او انا بالذات طبعا، ان الكابتن عبد الرحيم محمد وهشام يكن موجودين معاه، يعني موجودين وانا موجود، انا موجود، يعني بخش وبرضه بقول يا جماعه في كذا في كذا، والناس يعني بياخدوه بمنتهى الصدر الرحب على فكره، يعني لانهم يعلموا هم بيتعاملوا مع مين. لكن الحمد لله ما فيش اي مشكله، ما فيش اي حاجه مقصره، بدليل ان انا بقول اي حاجه بتبان، اي مشكله طبعا بتبان في الملعب. فانت الحمد لله المنحنى بتاعك مرتفع لفوق، يبقى اذا هو بس اجتهادات، انت واخد بالك ازاي؟ وفي بعض الناس زي ما بنقول احنا بيصطادوا في الميه العكره، انما انا لا هصرح. نادي الزمالك كتير اللي بيصطاد على نادي الزمالك كتير. كابتن سيف، انا لو طبعا حسيت ان الموضوع كده هتلاقيني بمنتهى الهدوء اللي معوده عني، اخد بعضي وامشي من غير ما اعمل اي نوع من انواع الثوره. كلام حضرتك كلام محترم ازاي؟ طبعا معايا واحد برضو من اسباب الحقيقه